السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. الفيديو بتاع النهارده ان شاء الله هنقفل فيه الطقم بتاع الملاية اليونيكورن. تمام، اللي انتوا شايفينها دي كده كيس الخدادية. تمام، انا هشتغل في الكيس التاني. عندي وش الخدادية اهو، وش اليونيكورن. تمام، اللي انا هبقى شغالة عليه. طبعا كل ده ان شاء الله بيتم تنظيفه بعد الشغل ما بيخلص. تمام، وبيكون شكله افضل. طبعا هنا بقى الشريط اللي انا عملته ده شريط عرض 10 سنتي. تمام، تنيته من الجناب كده عفوا. ممكن تعملوه اوفر وتتنوا تانية واحدة، وممكن تعملوه تانيتين مع بعض بالشكل دوت. تمام، وبدأت ان انا اكشكشه بدواسة الكشكشة زي ما انتوا شايفين كده. هبدأ بقى ان انا اركب الشريط ده هنا على الخدادية. ازاي بقى؟ زي ما هتشوفوا كده. هجيب الوش بتاع الشريط زي ما انتوا شايفين اهو نضيف، وهبدأ اثبته. افرد بس دي كده. تمام، وهخلي في حتة من الشريط او الكشكشة دي بره كده اهي، شايفينها. وهبدأ ان انا اثبت على المكنة الشريط ده. بصوا، على قد ما اقدر بظبط الكشكشة كده. تمام، واخلي الكرنشة دي تبقى هنا، يعني اظبط الكرنشة كده تحت. تمام، بسم الله. وابدأ امشي زي ما انتوا شايفين كده. لازم اعدي الخياطة. تمام، انا بسند بايدي الاتنين عشان اظبط الكرانيش بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. تمام، انا هخلص تقفيل بالشكل دوت وهرجع لكم تاني ان شاء الله في الخطوة اللي بعد كده. هاجي كده عند اخر الحرف بتاع الخدادية. تمام، هنزل الابرة زي ما انتوا شايفين كده. ماشي، وهرفع الدواسة والف الشغل. تمام. طب ليه انا بعمل كده؟ عشان اظبط القماشة من الطرف للطرف. تمام، تبقى مظبوطة. تمام، عشان الجناب بتاعت الخدادية تبقى مظبوطة، ما يبقاش فيها حاجة داخلة لجوه. خلاص كده. هظبط برضو الكرانيش زي ما انتوا شايفين كده اهو، على قد ما اقدر، واشتغل جوه الخياطة او فوق الخياطة اللي انا عاملاها. بسم الله. تمام، هكمل الشغل على كده وارجع لكم تاني. كده بصوا، بعد ما ركبت الكرانيش في الخدادية كلها. تمام، هاجي هنا بقى هظبط الحتتين دول على بعض عشان اعمل القفلة بتاعتي، والزيادة دي انا هشيلها. تمام، كده كده كل الشغل ده هيتعمل اوفر، فمفيش فيه اي مشكلة. تمام، هقفل الاتنين دول كده على المكنة. تمام، وهرجع لكم في الخطوة التانية. هاجي بقى هنا بعد ما قفلت الكرانيش. تمام، هجيب بقى الظهر. تمام، البامبا دوت، وهاجي عند المقاس 55 واثبت الحرف على الحرف زي ما انتوا شايفين كده، وهبدأ اديها خياطة من اتجاه 55 سنتي. تمام اهو، بصوا من الحرف اهو للحرف. خلاص، هديها خياطة في الاتجاه 55 سنتي وهرجع لكم تاني. كده انا ثبت من ناحية واحدة ناحية 55 سنتي. تمام، هاجي من الناحية التانية 55 سنتي وهاخدها تانيتين كده لجوه. تمام، تبقى التانية على وش الملاية، على وش الخدادية اللي هي المقلوبة. تمام اهي، ده المعدول بتاع الخدادية. التانية تبقى لجوه وانا هشتغل على الناحية دي. خلاص،
هتني التانية دي على الحرف. بصوا كده تانية الجنب اهو، بصوا على الحرف زي ما انتوا شايفين اهو. يا رب تكون الصورة واضحة. تمام. هاجي بقى على الحتة التانية اللي هي ال20 سنتي. تمام. وهتني جنب منها تانيتين كده زي ما انتوا شايفين برضو اهو، بس مش هتكون عريضة قوي، وهمشي على طرف القماش. تمام. طبعا اللي حابب يعمل اوفر ويشتغل تانية واحدة مفيش مشكلة، انا بعمل تانيتين عشان مفيش شغل اوفر. تمام. وماشية على حرف القماش زي ما انتوا شايفين. وهروح للناحية التانية ال55 سنتي. تمام اهي. وهثبت فيها الشريط او القلاب اللي هو مقاسه كام؟ 20 سنتي. تمام. هثبته بالشكل ده من اتجاه ال55 سنتي، واحاول اركز مش هيبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تمام. هثبته هنا كده وارجع لكم تاني. الكيس اهو بعد ما اتقفل. تمام. كل ده بقى هيشتغل، هنضفه بالاوفر. تمام. شكلها اهي خلاص، ما فيهاش اي مشاكل الحمد لله. هتتنضف بس اوفر والفتل الزياده تتشال. وهخش بقى على المرحله التانية، الملايه. الملايه طبعا اهي مقصوصه. تمام. جبت لها، عملت الحته السمراء اللي هتبقى طايره من فوق الملايه. تمام. وعملتها كرانيش وتنيتها كده بالمنظر اللي انتوا شايفينه دوت. وجيت عند الحته البامبا، الحته دي مقاسها 35 سنتي. تمام. زي ما كنا واخدين المقاس، ثبت فيها الشريطه السمراء اللي هتبقى في ديل الملايه زي الصوره بالظبط اللي انتوا شايفينها. خلاص كده. طيب المفروض دلوقتي بقى ان انا اثبتهم في الملايه دي. هاجي بقى من عند البرسل كده بتاع الملايه. تمام. انا هشتغل في الجنب اللي هيبقى في وش السرير. تمام. هعمل ايه؟ انا كده عندي شريطين عايزين يركبوا او كورنيشتين. هجيب اول كورنيشه اللي هي السمراء، وافك حته كده، واخلي البرسل على البرسل بالشكل ده، او طرف القماش قد بعضه. تمام اهو. وهاجي على الحته التالتة اللي هي البامبا دي، وهثبتها بنفس المستوى بتاعهم. خلاص. هيبقوا التلات قماشات، دي الملاية، ودي الكورنيشة الطايرة، ودي الكورنيشة بقية الديل بتاع الملاية. تمام. ثبتهم التلاتة على بعض كده، وهبدأ اثبتهم على المكنة بالخياطة. تمام. بصوا كده بقى اهي بعد ما شبكت الاتنين في بعض. تمام. دي اللي هتبقى طايرة، وهركب شريط الفل هنا. ماشي. خلاص كده خلصت. هركب شريط الفل على الطرف هنا كده واخلصه، وان شاء الله اوريكم الفيديو بتاع الفينش بتاعه ان شاء الله. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة ولايك للفيديو وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد بإذن الله بينزل على القناة.